عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كما يتصنحوا نزقوان زدلنا يوم وانا وحابريتاتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز بولو حابريتاتات نابيتو مستعانون اقدموا ملختوي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكاتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواغي ترسعون اب ليبيا دحر سومون اب بحري بهوت سوعه سدتنيات ترخيبهم زتسافروا لاجربا اما خلاي بحري دحر متحلام نشد شمعلتات اب بحري كابز طفو تسافرتين شوعه سبات بهوت كم زدرفون زتسافروا لاجربا اما خلاي بحري دحر مقلباطا نشد شمعلتات اب بحري كابز طفو تسافرتين شوعه سبات بهوت كم زدرفون اربعه سبات مويتم تبايلو كم زقمتن علم لخاوت كال سدتنيات اي او اي مافليتوم اتتكال حبرات هاجرات كاب موت زترفو سبات بمتقاسم اتا 47 دق تبعتيون كلتا دق انستيون زصعانت مركب جالبام كاب اب جماجم بحري اتركب كتما ليبيا زوارا دحر مبقاسام دحري 6 ساعات بسلسته حدار كم زتقلبت تحبيرو ابز عمت امسمر ماخل بحري بزح زموت سبات حدشح كم زحلفم كاميسين جراينتست بروجكت كفلي اي او ام زترخبه حدش مرداتا دما يحبر اتوم بيوت زترفو شوعه سبات كاب سودان نيجيريا كاميرون صوماليا مخانوم علم لخوت كالا سدتنياتات ابزو صو مغلص حبيرلهم نساتهم نشد شمعلتات اب بحري سنفل الكبلو زصنحو خوينهم سبسلطان ليبيا بزحلف سنبت ابطقا معدل الندادين البوري ناي مدحان تلخو دحر مفصامم ترخيبهم اتزحزن 4 كلتن والقسبات دهايوم زاغيد زطف خوينهم مويتم كم زخوني ونزغمت اتم 29 كاب سودان شمونتا كاب صومال 3 كاب كاميرون كلتا دما كاب نيجيريا مخانوم كاب تكال سدتنياتات حبرات هاجرات زترخبه مرداتا يحبر ليبيا نتحدغنيا بحر سغيروم ناب اوروبا كاتو نزفتنو سدتنياتات حنت كابتن قندمه بغسيت كوينام تقصل يازلام ببعمتو امايت بزمسمر كحلفو ابزفتنو لدما هيوتم يسنوم مبزحتو غزي دما ام نمغعزيا بحري زيبق عجلابوم لعل متن تصققيطومن ابزتجنانقا خنتاتن تسافيروم يمسغروم اتي عالم لخاوتكال سدتنياتات كام مجمرتا 2025 كسام موداتا تقمت تراح بوحدو 527 سبات ابغماغم بحر ليبيا كم زموت افليتلهم امونغو طرن تقمت نايز عمت 59 شح سبات بز مسمر كقارصو كم زفتنوم تكال دوبات حبرت اوروبا فرونتكس حبيرلهم ناب اوروبا زوسدو ناي مريت مسمراتن متقام اصقام سلازخونه بزحنايتهم اب حدغا زاتو سبات دما يوسخ ملاوي يغلصم ابز حلفه سومن 13 اوروباوያን تكالات علشان حويتن بحرين حتى تعقبا اب بحر تعقيتهم ناب سقيات عمصن قدود عسكرنان كم زتوسدو بمخصاص مس حلوا بحر ليبيا زغبرو زنبره متحببار دوا بيلو يركب حلوا جماجم بحر ليبيا بغنزب حبرت اوروبا زتعاطقون زسلطنون زيتماخله مربب عطقات ملشاتات كبلو كسيسومالهم بخالي زينام اوغندا افدغ بحري نايغدن مخانو غليطام ابوين تدا فقيدلين كينيا ابشو مونت ساعات وريرم وقيانوس هندي اب ايتي كتوايا كبلون جنرال مهاز تزاريبالهم ابو قيانوس هندي حيل بحري كنقوم ندلينا كبلو بريزيدنت اوغندا تزاريبالهم بريزيدنت اوغندا يويري موسيفيني ناي بعلم حيل بحري كتايشو كمزدليون غليصومالهم اتو غداي حيل بحري متياشوم زيكونه افدغ بحري زيبلا هاجر بخمي ازي اب غبري كتوعلو زبل كوينوم بريزيدنت موسيفيني نزح حتى ابتا هاجر نزفنو مابيلي راديو ملسيبوم لالوم ابزابو ملسون نا افريكا جيوغرافياوي اقامامطا مسني حبار منبر ابايتي بممسال قريبو مالوم انتزاربو اب حدني حبار منبر غزام كمزلنا ابني حبار مربا كمزلنا غيرنا نقصر اتمربا نايتوم نبرتي نا حباري قبل غليصو مالوم اتوم نبرتي اتمربا ناي متقام مسلالو ميلو مالوم موسوفيني بمقصال برغص اوغندا ابز مربا افدغ بحر زيبلا هاجريام غندما نا حبار وقيانوسالو اذا بينتلكم دما وقيانوس هندي بزبلار ديمالوم وقيانوس هندي ابني حبار منبر ابايتي كمزركب مربا كمزخونه غليصومالوم ناي اوغندا نا ايكونومي ديليت دحننتن مسوقيانوس هندي زتاساسر مخانوم زتقاسو بريزيدنت موسيفيني بزدما ابتو وقيانوس ناي غزارسوم حيل بحري ناي مقام ديليت كمزلوم تزاريبومالوم ازدما مانم زفقدلومن زاغدامن كمزيكونن مسلوم مخانون بعتوب تزاريبومالوم اوغندا اتاون وصاي نغدتاتا كومون ايكونوميا مسودبات كينيا بفلاي مسمون باسا زتاساسر مخاني فلت كلتين
ክልቲአን ሃገራት ውን ንብዙሓት ዓመታት ዝጸንሐ ሰናይ ጉርብትናን ምሕዝነትን ዘለዋን ሃገራትን ግን ድማ ናይቶም ፕሬዝዳንት መደረ ነዚ ርክብ ንኸይዕርፍፎ ብዙሓት ስጋቶም ይገልጹ ኣለዉ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ጸብጻብ ክሳብ ዝወጸሉ እዋን ኬንያ ዝሃበቶ ግብረ መልሲ የለን እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ወዲ ሙሴቬኒ ዝኾነ ኣብ ሰራዊት ኡጋንዳ ዝለዓለ ስልጣን ዘለዎም ጀነራል ሙሃዚ ኩናረጓባ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢኡ ዝጸሓፎ መልእኽቱ ንብዙሓት ተገሪሙሎም እቲ ጀነራል ኣቦይ እንተደኣ ፈቒዱለይ ውቅያኖስ ህንዲ ካብ ኬንያ መዚዕ ናይ ኡጋንዳ ንምግባር 8 ሰዓታት ጥራይ ዝወስደለይ ዝበለ ኮይኑ እዚ ጀነራል ቅድሚ ሕጂ እውን ኣዘራርብቲ ርእቶታት ብምጽሓፍ ዝፍለጥ بخالي زينام إرترا أب درجة مصنات علي تركب كبل جونوسايد ووتش حبيروم البريزيدنت إساياس بزلع على وجبنون كاسيسولوم جونوسايد ووتش زتابها لعلم لغاو تكال أب حدار كتشع إسران حموشن أو زوتو حدش ريبورتيم منقست إرترا بلعل زيقاتو كبرت قصة سبا ومسالاتي فتس مهلاون أبي تبا كلل تقراي تفتيمو أبزبولو جبن مصنات علي تون تساتي في بزبل كاسيسولوم أتو ريبورت أتهاجر أبز حج ساعات أبز سكف كونتات تركب كبل زقلت أخوينوم أتو ريبورت إرترا تكونتي كابزخونا هاجرات اتحانتي بالزبل نهما رايتس وش توكيسو تصابتي بلوم بريزنت إساياس أفوركي نزحلفو 3 عامتات نتهاجري مرحوا له زبل أخوينوم أبعثت شعات 9 شوعات زوت حاجة منقستنا متكبار كونم مرت أنا مكيار كم زي فقدو يتأكسم فأجزا بريزنت إساياس تقاومت بوليتيكا غازيت أنياتاتن تقاومتي تبايلوم تترطرو سباتن بزي فردين 10 عامتات يسر يوم زبل أخوينوم بفلاي أبلع لي بريزنت إساياس تقاوم زسمعو 10 حاجة بوليتيكا أنياتاتن 10 شدش غازيت أنياتاتن دحرم أسارهم أبي كم زاتو أي فلتن قبل قاليتصلهم زي تقدب قلقالوت وتدرنا نايتا هاجر عبي شجري كبلون قاليتصلهم ات ريبورت أب إرترا زركبو أنا أشتو ودابتات زلو خنتاتون زت حساسي بلم أفلوتو زتوها بم 4 هيمونتات سني إسلامنان أرثوذكس إرتران رومان كاثوليكن إيجان باليكان لوترانن ترايم زبل ات ريبورت نايكالوت منتات صعبتي يأسرو نهمانوت ناتنتهم تمزعو من يركبو يبل تولد تعفار بني 10 عامتات مقلال كابتا هاجر كابتو تقلو لجوجلتات وتم حدا كم زخونو زقالت اتتصابصاب ناي منغست بوليسي كامريتهم أمازابيلوم بهلاو سرحم زخونا عسى مقفاف كالكيلوم مالو بزي مخنياتون 57 شيح زيقات عفار نابي تبع تسديدهم يركبو خبل اتي ريبورت يقلتم اتي ريبورت إرترا 600 شيح أبزبل عخوينات بتقراي بزع الخونتات تساتي فيا كبلون يقلتم إرترا أبقتش عسران كلتان أمونقو حواحات منقسي تبع زتغتم السمم سلام أفرمتن زبل أخوينو دمام سراوت إرترا خصاب حجي كاب تقراي كم زي واتسان أبلعد تورلت تقراي سبعو قبناتي يفتس مالو بزبل اتي ريبورت يخصصم أمودات دما إرترا سراويتا كاب تقراي بوزوز نقتصحبن أبكتش عسران كلتن زتغتم وعلي بروتوريان تفر من على زبل خوينو بتوسخ إرترام أب 10 شعات 9 شوعات زوجات حق منقستي نقطة صدق كمون نهمانوت نمزرابن مودا بالنصانت نقطة رقاقص منقستي إرترا كلهم أسرات بوليتيكا نخفتحن مرص أنخ كايدن بالزبل يتحساسب مزبز تأساسر زينا تمالي فولي لأخ أنتوني غوتاريز ناب إرترا مبصح بمكاد مس بريزيدنت إساياس أفوركي كمز تزراربت حبيرو زنبر خوينو اتقند غداي دما فولي لأخ ودب حورات وعلى بروترا بزملكات مس بريزيدنت إساياس كمز زتيوم منጭታት حبيرو مالو از خمزيلون كلهم مرحت حوحات مس منغستي إرترا زفترو وصمدوم ناي مانتلن كوبرا تمنن اب حدا ما ادي ناي مقراب زاكل حدغنياي بزبل ناي حوحات قند دغاف زخونو بروفيسور أليكس دوال مزرابوم تسميعلهم فتم بروفيسور ابز مغلصيوم كمزبلوم انت خوينو مس بريزيدنت إرترا إساياس أفوركي حلفت حوحات وعلن مفررام زكايد وفتنم مانتلن كوبرا تمنن اب حدا كمغبار ازي حدغنيا فتنه مخانو بملعل وصيتو نفلطايو من كم زوحت زفلطي بزبل امحبراو مرخبيوم صحيفوم اللوم نابتناي موداتا زينا مسنسجر اب إرترا يرغفالو زتبهاله اصواراتن دروناتن زكايدو براراتاتن حجون ازرارا بخوين قصيللوم اب ኢትዮጵያውን بقندو ካብ حورات امارات عرب مبغسيم زغبرو براراتاتن بوغن سوماليلاند كاتوا زترأيا تشكركرت خويناتن ناي زقنا فصامتات مخانوم يذكر قرن افريكا ناي كونات زبوا ناي مبرق اوروبان اسيان هاجرات مسارح خوينات مرغافو خوينو دما قصيللوم اب ኢትዮጵያ ሱዳንን ዝካይድ ዘሎ ውግአቱን ነዚ ጉዳይ አናሃሂሮም ይርከባሉ ቅድመ መዓልታትን اب ኢትዮጵያ ዝተገብሩ ወታደራው በረራታት በዝምልከት ተጸብጽቡ ምባሩን ይዝከር መንግስት ኢትዮጵያ በሶማሊላንድ ወደ በርበራ አቢሉም ወታደራውያን ተሽከርከርቲ መጋዓዙን ቀጥይል ይርከባሉ ሕጅዝ ተሰማዕ ሐበሬታ ድማና ምስ መንግስት ኢትዮጵያ ናብ ኩናት ወረድ ኮርድ ኣብዝብል ጉዳይ ዝርከብ መንግስት ኤርትራም ኣብ ምጽዋዕ ብዙሓት ኣጽዋራት የራገፍ ምህላው ዘመልክት ኮይኖሎም ኣብ ምጽዋዕ ኣብ ዝሓለፈ ተኸታተልቲ መዓላታት በረራ ከም ዝተኻየደ ተሓቢሩሎም ኢሉሽን አይኤል 62 ዝተሰሜት መሳርሒ ኩናት ዝጻዓነት ነፋሪት ኣብ ምጽዋዕ ምዕላባ ድማ ናይ በረራ ኩናታት ዝከታተሉ
ትካላት ኣፍሊጦም ኣለዉ ቅድሚ ክልተ መዓልታት ካብ ኢራን ዝተረገፋ ድሮናትን ኣጽዋራትን ሓዊሱ ኣብ ምጽዋ ብዘይተለመደ መልክዖም ኣብ ዝሓለፈ ቀነታት ዝኣመሰሉ በረራታት ተመዝጊቦም ኣለዉ ካብ ኢራን ብተወሳኺ ከም ቤላሩስን ኡዝቤኪስታንን ካብ ዝኣመሰለ ሃገራት ዝተበገሱ ወታደራዊ በረራታት እውን ከምኡ ተመዝጊቦም ኣለዉ ሓደ እዚ ናብ ምጽዋ ዝግበር ዘሎ ወታደራውያን ነፈርቲ መንግስቲ ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ዝኣተወ ወጥሪ ስዒቡ ዝግበር ከም ዝኾነ ክገልጹ ይረኣዩ ይኹን እምበር እዚ ወታደራዊ በረራ ንኹናት ሱዳን ዝምልከት እዩ ዝብል ግና ሚዛን ዝደፍአ ኮይኑ ንረኽቦም ፕሬዚዳንት ኢሳያስ ኣፈወርቂን ጀነራል ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ቁሉዕ ድጋፍ ከም ዘለዎ ምግላጹ ዝዝከር ኮይኑ ናይ አልቡርሃን ነፈርቲ ውግእ ካብ መጥቃዕቲ ድሮን RSF ንምድሓን ከም ዝሓበሉ እውን ክጽብጸብ ጸኒሑ እዩ ናይ ኢሚራት ዓረብ ናይ ሱዳን ተዋጋዒ ሓይሊ ዝተባሃለ ሓይልታት ውጽእ ደገፍ ድማ ኣብ ቀረባ እዋን ናይ ኤርትራን ግብጽን መዕልቦ ነፈርቲ ብድሮን ምህራም ተሓኒሙ ምንባሩ ዝርሳዕ ኣይኮነን እምባርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ እዋናውን ሓቀኛታትን ሓበሬታታት ምስ መጹ ኣብ ሰዓቱ ተኸታቲለን ኣባኹም ዘቕርበልኩም ክኸውን እዩ ነዛ ቻናል ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ብምግባር ንኽትተሓባበሩና ብትሕትና ንሓተኩም ሰላም